السلام عليكم. احنا حاليا طوز خرماتو، الحياة الطبيعية رجعت، بس بعد اكو بعض الاضرار، البيوت حارقيها بيشمركة، بس الحمد لله والشكر اكو الاوضاع زينة حاليا والمدينة مؤمنة 100%. الاوضاع يعني حاليا الطرفين هادئ، هذا الاوضاع. هاي قوات الحشد الشعبي طوز خرماتو، جناح بدر العسكري. حاليا المحاي كلها مفتحة. يا صفحة بيت أبو حمزة، أرجو النشر هذا الفيديو، لأن بعض المشككين أن المدينة مو صالحة للعيش. هسه الحمد لله والشكر المحال كلها مفتحة. صفحة بيت أبو حمزة نزلوه أرجوكم. هاي الحشد الشعبي.